أكيد بأن الدار البيضاء فخورة بأبنائها، فخورة بالمنتخب الوطني المغربي. أمينة هناوي. نعم خالد، بالفعل المنتخب الوطني المغربي ختم مشاركته بكأس العالم بالحصول على المركز الرابع أمام أقوى المنتخبات العالمية. الإنجاز رفع سقف الطموحات أمام باقي المنتخبات الإفريقية والعربية، وأيضا النتيجة أسعدت الجماهير المغربية من طنجة إلى القويرة. ننقل لكم بعض آراء الجماهير المغربية بعد هذا الإنجاز والحصول على المركز الرابع. إذا المركز الرابع ماشي سهل باش نحصلوا عليه كمنتخب عربي وإفريقي. السلام عليكم. فعلا بعد واحد الجهد جهيد وبعد التعب وبعد يعني واحد المجهودات الكبيره اللي قام بها الفريق الوطني وعلى راسه السي وليد الركراكي بالوصول للمربع الذهبي، هذا شيء يعني ماشي سهل وفي حد ذاته راه انتصار يعني يبين المغرب في جميع المعالم وجميع المحافل الدوليه. فاحنا اليوم اصبحنا كيتكلموا علينا العالم كله بجميع اللهجات وبجميع يعني جميع انواع ديال يعني الافارقه والعرب وكذلك الناس اوروبيين يعني كيتكلموا على هذا الحدث الكبير اللي وصل له المغرب. يعني وكنشكروا دائما الرياضي الاول صاحب جلاله نصره الله على المجهودات الكبيره والدعم ديالو للرياضه بالمغرب، وحنا جد سعداء اللي وصلنا للمربع الذهبي، فاحنا جد مسرورين وفرحين بهذه المناسبه يعني الغاليه. إذا النتيجة مشرفة للأسود الحصول على المركز الرابع أمام أقوى المنتخبات العالمية. بطبيعة الحال هو إنجاز اللي كبير ومشرف بالنسبة للمنتخب إفريقي وعربي، والحمد لله كنبغيو نهنيو صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، ونهنيو الشعب المغربي والشعب العربي بصفة عامة. والحمد لله اللعابة كانوا رجال وتقاتلوا على الكرة الحمد لله، ويعني فزنا على أغلبية ديال المنتخبات الأوروبية اللي متقدمين في الترتيب العالمي للفيفا. والحمد لله هذا انجاز كبير بالنسبه لنا احنا كعرب، لاول مره غادي نتاهلوا في التاريخ ديال الكره الافريقيه، والحمد لله هذا انجاز كبير. وكنبغيو نشكروا اللاعبين والمدرب الحمد لله على هذه الروح القتاليه. شكرا. اذا كما تشاهد زميلي خالد، فرحه كبيره للجماهير المغربيه بهذا الانجاز، الحصول على المركز الرابع امام الاقوى المنتخبات العالميه. عوده اليك خالد. نعم شكرا لك أمين هناوي، كنت معنا من مدينة الدار البيضاء وغير بعيد عنك. الوجه الآن إلى العاصمة الرباط التي عاشت الأفراح والمسرات بعد كل انتصار للمنتخب الوطني المغربي. محمد بن تركة من العاصمة الرباط. بن تركة، أكيد بأن الابتسامة لن تفارق أهل الرباط وهم في انتظار عودة المنتخب الوطني المغربي من أجل مواصلة الأفراح ومواصلة الاحتفال بهذا المنتخب العظيم. زميلي خالد، مساء الخير ولضيفك وللأخت نبيلة أزرقان. أكيد الأفراح والمسرات لا زالت، كانت ولا زالت وستتواصل في هذا الوطن العزيز. المنتخب الوطني كتب التاريخ ودخل من بابه الواسع بمداد من الفخر والاعتزاز، بمداد من ذهب، وأي ذهب خليد، بألماس ولؤلؤ ومرجان. أكيد وأنا أتابع إحدى القنوات الفرنسية بالأمس زميلي خالد، وهي برنامج يشاهده الكثير من الفرنسيين في قناة تعرف متابعة كبيرة. مقدم البرنامج قام بحمل القميص الوطني وختم عليه نجمة وقال: هؤلاء هم الفائزون بكأس العالم. لكم أن تفخروا بوطنكم، لكم أن تفخروا بمنتخب بلادكم، وللمغاربة قاطبة ولمغاربة فرنسا عليكم أن تعتزوا وتفتخروا. وهنا الأعلام الوطنية خالد، الكل يحمل الأعلام الوطنية، الكل يتنفس عشق هذا الوطن ويتنفس كرة القدم. فرحانة بزاف المنتخب الوطني. أنا فرحانة بزاف وجد فخورة بهذا الإنجاز الكبير اللي داروه الأسود الأطلس مع الناخب الوطني وليد الركراكي اللي عطى أكثر من جهده هو واللعابة كاملين. حنا فخورين بزاف بزاف بزاف، وديما مغرب ديما مغرب. الجنس اللطيف
تبع بزاف هذا المونديال. صراحه تبعناهم بزاف وحنا فخورين بالمجهودات ديالهم، وديما المغرب وحنا ديما معاهم، وتنشكرهم بزاف على هذا الفرح اللي عطاونا وهذا الفوز العظيم. ديما المغرب فرحه كبيره. الحمد لله على ان المنتخب الوطني وصل المربع الذهبي وكنتمنى احسن تمثيل. نعم انا فخوره. اسلام اسلام الى رسول الله، لا اله الا الله سيدنا محمد، الله مع رجال. نعم بنترك فعلا بهذه الزغاريد. نعود من هناك من العاصمة الرباط التي شهدت على أجواء الفرحة والحماس الذي تواصل لأيام وأيام طويلة مع المنتخب الوطني المغربي. الوجهة الآن إلى مدينة القنيطرة مع مهدي محب. القنيطرة التي خلقت الحدث محب طيلة هذا الشهر بالأعداد الكبيرة للجماهير التي خرجت لتساند ولتحيي المنتخب الوطني المغربي. أكيد بأن الشكر متواصل لأعضاء المنتخب الوطني المغربي. أكيد بأن أهل القنيطرة يريدون بدورهم التعبير عن هذه الفرحة وعن هذا الشكر. محب. نعم زميلي خالد، إذا هنيئا لنا بهذا الجيل الذهبي، هنيئا لنا بهؤلاء اللاعبين، هنيئا لنا بهذا الطاقم التقني والطبي الوطني، هنيئا لنا بالجماهير المغربية التي ألهمت العالم، هنيئا لنا بما تحقق في قطر. اليوم يحق لنا أن نفخر بهذه القصة الجميلة وبهذه الحكاية الرائعة وبهذه الملحمة الكروية التي صنعت في قطر، صنعها أبطال المغرب. اليوم المنتخب الوطني المغربي يحقق إنجاز غير مسبوق، أول منتخب عربي وأفريقي يصل إلى دور نصف النهائي من بطولة كأس العالم، وبالتالي بهذا الإنجاز وليد الركراكي وأبناؤه صعبوا المأمورية اليوم على المنتخبات العربية والإفريقية التي ستشارك مستقبلا في هذه البطولة. إنجاز سيبقى عالقا في ذهننا وسيبقى مطبوع في تاريخ كرة القدم العالمية. مدينة القنيطرة ومنذ الفوز على بلجيكا خرجت إلى الشوارع احتفالا بانتصارات أسود الأطلس على الرغم من الإقصاء، إلا أن الجماهير القنيطرية صراحة فخورة بما تحقق من انتصارات ومن إنجاز لأسود الأطلس. سنحاول قدر الإمكان استرجاع شريط المباريات وشريط هذه المشاركة مع الجماهير القنيطرية لمعرفة كيف تابعت هذا الإنجاز البطولي. المنتخب المغربي اليوم خرج من نصف النهائي ولكن بصمع على مشاركة أكثر من رائعة. شنو بإمكانك تقول لنا على هذه المشاركة هذه؟ بنادم المباراة هذا كنبغي نشكر وليد الركراكي وكاع اللعابة والأطر التقنية والفنية والطبية. كنقول لهم كبرتوا بينا الشهر ديال الفرحة وحنا فرحانين معكم. الحمد لله اللي اكثر من الكرة هو أن بلادنا الحمد لله اليوم ولات معروفة على الصعيد الدولي، يعني الحمد لله واحد شهرة كبيرة للبلاد. شكرا بزاف هادشي اللي كاين. نعم المنتخب المغربي كيضم في الجعبة ديالو العديد من المواهب واللاعبين اللي بصموا على أداء مشرف طيلة هذه البطولة. من خلال الأداء ديالهم وصلنا النصف النهائي، شنو بإمكانك تقول لنا على الأداء العام ديال اللاعبين؟ والحمد لله حنايا فخورين بالمنتخب ديالنا رغم الهزيمة ديالنا اليوم. كيبقى إنجاز كبير، أول فريق عربي وإفريقي كيوصل للنصف النهائي. احتلينا المرتبة الرابعة عن الجدارة والاستحقاق. كنبغي نشكر المدرب واللاعبين على الروح القتالية اللي داروا، وان شاء الله هذه مازال البدايه وباقي الخير ان شاء الله لقدام. نعم الجماهير القنيطريه منذ الفوز على بلجيكا خرجت الى الشوارع، جمهور يتنفس كره القدم. شنو بامكانك تقول لنا انت من الجماهير القنيطره كيفاش تابعتوا المباريات ديال المنتخب المغربي؟ شوف خلاصه كانت احسن مونديال عشناه صراحه، المغاربه احنا كاملين عشنا هذا المونديال، الاجواء كانت رائعه. تنشكروا قطر على ذاك التنظيم الرائع اللي عطاته لينا، وتنشكروا الركراكي والمنتخب المغربي على الاداء، وان شاء الله نتمنوا يكون دائما هذه المونديالات نعيشهم بحال هكا. نعم اذا شكر كبير موصول لكل الطاقم الفني والتقني واللاعبين. المنتخب المغربي حقق انجاز تاريخي بوصول للنصف النهائي. كيفاش تابعتي انت الاداء ديال المنتخب من دور المجموعات للوصول للنصف النهائي؟ الحمد لله شفنا مباريات كبيره ضد مدارس كبيره في كره القدم، استطعنا نفرضوا الكلمه ديالنا، وكنشكروا جميع اللاعبين والمدرب وليد الركراكي وكاع جمهور العالم العربي والافريقي اللي ساندنا طيله اجواء هذه الكاس العالميه.
نعم، إذن زميلي خالد فعلا كنا نمني النفس ببلوغ المباراة النهائية واحتلال المركز الثالث، لكن هذه هي كرة القدم، وفي آخر المطاف هذا إنجاز غير مسبوق. كما قلت سيصعب المأمورية على المنتخبات العربية والأفريقية التي ستشارك في الدورات المقبلة. عودة إليك خالد. فعلا مهدي محب، كنت معنا من مدينة القنيطرة، شكرا جزيلا لك. أكيد بأن المنتخب الوطني المغربي رفع سقف الطموحات ورفع المستوى أعلى بكثير بالنسبة، وتحدي أصبح كبيرا بالنسبة للمنتخبات القادمة لتجاوز هذا الرقم. الوجهة أو نواصل مع شبكة مراسلينا الوجهة الآن إلى مدينة مراكش، ومعنا من هناك مراسلنا رضا عماو. رضا، أكيد بأن مدينة البجة زادت بهجة أخرى بعد هذا الإنجاز الكبير للمنتخب الوطني المغربي في مونديال قطر. أكيد زميلي خالد، فالجماهير هنا بالمدينة الحمراء على غرار باقي مدن المملكة منتشية وتحيي القتالية والروح والوطنية لأبناء الركراكي، لأسود الأطلس الذين قدموا وصنعوا الحدث ودخلوا التاريخ ببابه الواسع. هنا بالنسبة لك أنت كيفاش شفتي المنتخب الوطني في الدورة هذه؟ صراحة المنتخب ديالنا فهو قدم مباراة عديدة، فصراحة برافو المنتخب الوطني المغربي على أنه أعطى واحد الإقسامية جديدة، واحد النظرة زوينة على المنتخب ديالنا، وبرافو برافو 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 المنتخب، وديما مغرب. بارك الله فيك. خالد فقط نتواجد بمدينة مدينة مراكش، تعرف توافد سياح، وبجانبي مواطن مصري يود أن يقول كلمة في حق مردود أسود الأطلس وأبناء الركراكي. أولا أنا مش سايح، دي بلدي والناس هنا شعبي وأهلي. طبعا كانوا رجال والله كالجبال، يعني الله يخليهم ويحفظهم ويكونوا دايما فخر لينا واعتزاز، وجمعونا ولمونا، لموا العرب كلهم وجمعوهم على قلب واحد وجسد واحد. شكرا. إذا خالد، هذه هي الأجواء، الكل يحيي